السلام عليكم ورحمة الله، عواشركم مبروكه باش كتمناو ان شاء الله. البنات، الهضرة ديالي هذا النهار على تيرموميكس، الراي ديالي الشخصي واش يستاهل الفلوس ديالو او لا ما يستاهلش. Alors البنات، للتنويه فقط، انا ما دايراش publicité على تيرموميكس، ما عرفت يعني ما كنديرش publicité، كنقول لكم الراي ديالي الشخصي، واي حاجة كتفيد الناس، كتفيد الام في هذه الغربه، انا كنشاركها معاكم. اما الخدمة ديالي لا علاقه، انا الخدمة ديالي في التجارة الالكترونية مع واحد الشركة ايطاليه، واللي بغات تخدم مرحبا باش تشريه. المهم البنات، راه تيرموميكس عنده الايجابيات وعنده السلبيات. الايجابيات ديالو هو فيه كلشي البنات، يعني انا حاطاه تما، عندي كوزينه صغيره، ما عنديش فين ندير هذا كي كيقولوا له الالات الكهربائيه، ما عنديش فين نديرهم. Quindi بالنسبة لي انا ولا ايجابي جدا. Alors بغيتي يولي عليك سلبي، هو ماشي سلبي، però غادي يولي عليك سلبي الا كان عندك كلشي، العجانه، طحانه، كلشي، وبغيتي غير تشريه حيت الناس شراوه، quindi غادي يرجع عليك سلبي. Quindi البنات، ما نقدرش نقول بانه قبيح، ما نقدرش نقول بانه مزيان، يعني عنده كيولي ايجابي مع الناس اللي محتاجين له اكثر وسلبي مع الناس اللي ما محتاجينلوش. Quindi البنات، بالنسبة لي انا فاش شريته ما كانش عندي حتى آلة كهربائية، يعني كنت à zéro، كلشي ضاع لي. صافي قررت باش نشري شي حاجه، يعني كنا كيشهروه وشفت الاشهار ديالو، هذه 3 سنين هو عندي. ال qualité ديالو top. علاش البنات كنقول top؟ لانه شوفوا جديد، وهذا 3 سنين وانا كنستعمل فيه كل نهار، ما كاينش مسكين ما كيروحش معايا نهائيا، يعني كنسفروتيها البنات، وال qualité ديالو troppo forte، تبارك الله، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، نقولوا ما شاء الله ما يمشيش يتعين. المهم البنات، راه ال qualité ديالو يستاهل 1400 الاورو باش شريتو، يستاهلها لان فعلا قاصح، يعني forte. المهم البنات، بالنسبة فاش كنت خدامه انا على برا كان نافعني بزاف نهائي، يعني واحد الدرجة كبيره. كنت كندير فيه القطنيه او لا المرقه او لا، وكنشعل عليها يعني وكنمشي نخدم وكيطفى راسو، يعني كان programmé باش كيطفى راسو. هذه شي حاجة كانت عاجباني بزاف. الحاجة الجاوجه فاش كنت خدامه وكانت عاجباني، وهي الزوج ديالي ما كيعرفش يطيب نهائيا، quindi كانوا فيه les ricette. Les ricette كنت دايرة abbonamento 50 اورو في العام، وكيديروا لك les ricette كاملين ديال العرب، التواركه، يعني جميع les ricette ديال ال sport، ديال الصحيين، كلشي. صراحة كان الزوج ديالي كيسفروتيه، يعني ما كانش كيسفروتيه al massimo كيقيل يطيب، no، però داك الحويجات الا تشهى كريب ولا بغى شي حاجة خفيفة ولا كان كينفعو، كيمشي كيقلب على la ricetta اللي بغا، كيقولوا له كلشي، دير هادي، حط هادي، قط هادي، دير هادي، يعني ب les détails. وفيه حتى الميزان، يعني كيجيب لك la ricetta نيشان واخا ما تكونيش. انا راجلي عمرو دار les crêpes ودار فيهم les crêpes، جاو واو. يعني les crêpes ماشي كيطيبوا فيه، يعني خصك تجبدي بالمعلقه وتخوي في هذيك في الطيفال وديري les crêpes، però comunque صدقوا. المهم البنات، هذا هو الايجابيات والسلبيات ديالو، يعني ما غاديش نقدر نقول قبيح وندمت على شريته، ما غاديش نقول واو البنات شريوه، يعني غادي تشوفوا نتوما تحكموا دماغكم كلشي. البنات، حنا عندنا واحد العقل كنفكروا به، حتى انا ما كياثروش عليا بزاف ال publicité، ما كتاثرش عليا بزاف الاشهار. انا شفتو في ديك الوقيته هذه 3 سنين مناسب ليلي، فعوض ما نمشي نخسر فلوس في ال elettrodomestici ونشري هادي من هادي وهادي وهادي وهادي، خديت حاجة وانا عندي الكوزينة صغيره، حطيته تما، ما دايرليش المسافه، في نفس الوقت كنسفروتي، يعني بالنسبة لي كان ايجابي جدا. بالنسبة للناس اللي يعني كيهضروا عليه male ولا ما صادقش، ما صالحش، ما كذا، يعني غادي تكونوا درتوا الطريقة السلبية اللي قلت لكم، يعني كيولي سلبي الا كان عندك كلشي، كيولي سلبي الا كنتي كتعجني 8 د الخبزات، واخا 8 د الخبزات تقدري تقسميهم وتعجني، لان كيجمع subito كتلقى تعجن. Quindi però comunque الا كنتي كديري 8 د الخبزات، 9 د الخبزات، غنقول لك شري داك العجانه اللي كدار اللي كيخدموا بها في ال pasticceria، هذيك هي اللي تنفعك. المهم البنات، انا عطيت الراي ديالي الشخصي، خذوا اللي ينفعكم واللي ما ينفعكمش خليوه، دخلوه من هنا وخرجوه من هنا. يلا البنات، تهلاو في راسكم والسلام عليكم ورحمة الله.